السلام عليكم خاوتنا احبابنا، مرحبا بكم في قناتكم قناة اثاث ثقة. خاوتنا كما عودناكم دائما الجديد، اليوم جبنا لكم جولة صغيرة على les tables salle à manger اللي راهم متوفرين في محل اثاث ثقة. خاوتنا en attendant يدخل arrivage جديد، نضرب لكم لمحه صغيرة على واش راهو كاين les tables salle à manger ونتكلوا على ربي. نبداو ب la table numéro 1 على ربي، بسم الله. جاية style wengé كيما راكم تشوفوا، فيها 8 places، مخدومة كامل en bois hêtre. les chaises تاعها حاجة ما شاء الله، المقعده تاعهم بال anti-tache. هنا خاوتنا راكم رايحين تصيبوا فيها des poignées، هاي ليك حاجة بزاف شابه. les pieds تاع la table خويا عبدو باش تشوفها bien. هنا تصيبوا قاعدة زجاجيه حاجة solide. وفيها 8 places خاوتنا. le prix تاعها خاوتنا راهي 1400، 14 مليون و800 مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية. نروح لكم la table numéro 2، تفضل معايا خويا عبدو. la table numéro 2 كيف كيف في ال wengé، فيها 8 places. Les pieds تاعها جايين style L خاوتنا كيما راكم تشوفوا. ال veinage تاع اللوح تقدروا تشوفوه هنا وكيما كامل في la table. تصيبو هنا زجاجة بزاف solide، وهاد الزجاجة راهي démontable خاوتنا، تما تقدروا تستغناو عليها. Les chaises تاعها جاية tenons mortaises، معناتها مربوط خاوتنا كيما راه. فيها هنايا مقعده حاجة ما شاء الله ب l'anti-tache، وهاد المقعده même في الظهر تاعها راكم رايحين تصيبوا le même anti-tache. تصيبوا هنايا خاوتنا une poignée métallique. تاعها خاوتنا في ال huit chaises راهي 14 مليون و800، واصله عندكم حتى للدار 58 ولاية. نروحوا la troisième table خويا العزيز. La troisième table فيها 6 chaises خاوتنا. Les pieds تاعها جاية style L، حاجة solide خاوتنا. فيها زجاجة كيف كيف، هاي زجاجيه حاجة بزاف solide خاوتنا. Les pieds تاعها les chaises تاعها plutôt جايين style D lames، فيها 3 parties. شوف la finition خويا عبدو وضح لهم برك. و même la densité تاعها جاية بال D30، حاجة ما شاء الله. كيف كيف les chaises تاعها خاوتنا tenons mortaises، هاي ليك هاي باش خويا عبدو، حاجة صحيحه واللي solide. Le prix تاعها خاوتنا هادي في ال six chaises راهي دير 12 مليون و800 مع التوصيل ل 58 ولاية. نروحو خاوتنا la table في ال huit chaises اللي راهي ب prix بزاف raisonnable خاوتنا، راهي برومو هاد la table كيما راكم تشوفوا. فيها قاعدة زجاجيه بال fumé، فيها huit chaises، pieds تاعها بزاف شابين جايين style pied cheval. Les chaises تاعها المقعده تاعها جاي style V، والظهر تاعو جاي style D lame. هادي le prix تاعها خاوتنا كانت 14 مليون 800، دوكا راهي برومو راهي دير 11 مليون 800، 11 مليون و800 مع النقل ل 58 ولاية خويا. نروح لهم موديل واحد اخر خويا عبدو. هاد الخطرة une table في ال huit chaises، la forme تاعها هاي جاية style ovale. هنا تصيبوا قاعدة زجاجيه، les chaises تاعها كيما راكم تشوفوا هنا جاية arrondie، وهنا تصيبوا un motif بزاف شباب كيما راكم تشوفوا. المقعد اخويا عبدو جاية ب D30 حاجة ما شاء الله، وهنايا جاية بال anti-tache. même ظهر تاعها خويا عبدو كيما راك تشوف. نذكروكم خاوتنا راهي في ال huit chaises خاوتنا، و le prix تاعها راهو 14 مليون 800. خويا عبدو نذكروهم برك على les pieds تاعها كيفاش دايرين، تقدر تشوفهم. شوف كيفاش مربوطة من الداخل خويا عبدو الداخل، même le design تاع les pieds تاعها كيفاش دايرين كامل en bois. وراهي جاية مربوطة بين le pied et le pied الاخر. نذكروكم خاوتنا le prix تاعها راهي 14 مليون و800 مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية. نروحوا لكم خاوتنا la deuxième table اللي راهي برومو. هاد la table في six chaises، la couleur تاعها في ال marron، les pieds تاعها جايين في L. هنا تصيبوا قاعدة زجاجيه، هنايا les chaises تاعها جايين style V، وهنا ب l'anti-tache معناتها ساهل للمسيح خاوتنا، تسمى en cas où توسخ ولا سهلة. هنا تصيبوا une poignée بزاف شباب جاي على style مستطيل، وهنا تصيبوا quatre lames اللي يحطوا حتى لتحت. le prix تاعها خاوتنا بعد ما كانت 12 مليون و800 دوكا راهي 10 ملايين و800 مع النقل ل 58 ولاية. هذه la deuxième table اللي راهي في la promo خاوتنا. نروحوا لكم la table guitare. table guitare هذه بزاف شابه خاوتنا، عندك les chaises تاعها جاية style incliné حاجة ما شاء الله. la densité تاع المقعده تاعو جاية بال D30 معناتها هاك رايح تريح مرتاح خاوتنا. تصيبو هنايا un motif بزاف شباب اللي راك تشوفو خويا، عطي les très grands plans عليه، جاي style في الفيرساتشي. وهاد le motif راك رايح تصيبو هنايا في الحواف تاع la table خويا عبدو. هنايا تصيبو زجاجة قاعدة زجاجيه. اما بخصوص خاوتنا les pieds تاع la table كيما راكم تشوفوا tourne-mortaise معناتها راهي مربوطة. و même هنايا خاوتنا شوفوا la finition كيفاش مكموله، جاية style guitare خويا عبدو. عطي لها un plan من الفوق خويا عبدو الله يجازيك باش يشوفوها باش تتضح الرؤية. الله يسلمك بلا مزية. le prix تاعها خاوتنا راهي 12 مليون و800 مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية خاوتنا. نروحوا لكم خاوتنا لهاد la table cuisine. اللي مخدومة كامل en bois hêtre، فيها quatre chaises. هاد les quatre chaises المقعده تاعها راهي جاية capitonnée. هذيك هي خويا سيد احمد. ماكش غلط خويا، راك juste. هذه خويا سيد احمد تعجبك بزاف. ايه ان شاء الله، هذه تقدر ديرها حتى table salon. تفضل خويا سيد احمد. اللي يكون عنده الضيق وكاع يقدر يديرها table salon. شو les pieds تاعها؟ les pieds تاعها مخدومة بزاف ما شاء الله. شابه بزاف خويا. لا لا ما شاء الله، دير 7 مليون 800. 7 مليون 800. انا واش عجبتني حاجة فيها سيد احمد، les pieds تاعها شوف كيفاش مخدومين خويا، هاد design spécial. V. V جاي style V. Le prix تاعها خاوتنا كيما قال لكم الاخ سيد احمد راهي 7 مليون 800 مع النقل ل 58 ولاية خاوتنا. وهاد la table خاوتنا جاية style iPhone في ال huit chaises، جاية هنايا démontable، تسمى en cas de déménagement ولا ça va faciliter les choses باش ترفدوها وديمونطيوها. هاي ليك خويا عبدو، les pieds تاعها جاية solides خويا، وجاي style arrondi les pieds، حاجة بزاف صحيحه. عندك les chaises تاعها جاية style des lames، و la densité تاعها بزاف شابه. المقعده تاعها بال anti-tache. Les pieds تاع les chaises تاعها جاية tournementeuses تحت، يعني مربوطة خاوتنا. Même finition، حاجة ما شاء الله. Le prix تاعها خاوتنا راهي 14 مليون و800 مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية. نروح لكم autre table. نختموا خاوتنا بهاد la table الجميلة جدا خاوتنا. Les chaises تاعها اللي جاية style incliné. شوفوا la finition خويا عبدو، الله يجازيك، عطيني طريق grand plan عليها. شوفوا هنا خويا العزيز، شوف la finition، شوف هاد ال motif اللي راهو جاي هنا يا خويا عبدو. هنا جاية arrondi و style incliné خاوتنا. هنا خاوتنا c'est beau pied deuxième، و même les pieds تاعها جايين style gazelle، finition بزاف شابه. و même شوفوا ال veinage تاع اللوح اللي راهو يبان على les chaises، معناتها finition ما شاء الله. Les pieds تاعها خويا عبدو تفضل كيما راك تشوف، حاجة bien finie. تفضل خويا عبدو، شوف خويا les détails هنايا كيفاش مخدومة، حاجة ما شاء الله. فيها نعاود خوتنا، فيها six chaises. Le prix تاعها خوت فيها six chaises. Le prix تاعها خوتنا راهي دير 12 مليون و800 مع النقل والتوصيل ل 58 ولاية خوتنا. وصلنا لنهاية الفيديو خوتنا، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد l'arrivage تاع les tables salle à manger خوتنا، ويكونوا عجبوكم les promos. استناونا فيديو واحد اخر خوتنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا.